السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، ويلقاكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله في احسن الاحوال وبصحه جيدة ان شاء الله. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم بغيت نقدم لكم واحد الخبيزات بالذره كتجي كيجيو زوينين بزاف، وقلت نشاركهم معكم. كما كتشوفوا اشنو كنحتاج، عندي هنايا شي شوية ديال الطحين الفورس مغربل، وعندي شي شوية ديال ديك الطحين ديال الذرة كما كتشوفوا، عندي هنايا واحد المعلقة ديال الزيت ومعلقة ديال السكر، عندي هنا معلقه تقريبا ديال الخميره ديال الحلويات، وعندي هنا الخميره ديال الخبز، وعندي هنايا معلقه او نص معلقه تقريبا ديال الملحة. دابا ان شاء الله غادي نعجنو وخليكم معايا. ودابا غادي نبدا ان شاء الله نعجن. كما كتشوفوا لحت ديك الملحة وخلطت مزيان الطحين ديالي هكا، وعندي معلقه تقريبا او ممكن ديروا جوج معلقات الا كان عندكم الكمية ديال الطحين كثيرة. انا ما كثرتش بزاف ديال الطحين، يعني درت غير معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلويات. وهنا عندي الخميره ديال الخبز كما شفتوا كان درتها مع شوية د الماء كما كتشوفوا، وخلطتها مزيان باش ما تبقى ليش محببة في وسط الطحين. دابا ان شاء الله غادي نبدا نعجن، وهذا الخبز هذا خصو يتدلك مزيان مزيان، يتدلك باش كيجي خفيف كيجي زوين. ودابا غادي نعجن العجينة مزيان نجمعها. ومن بعد ما خمرت العجينة كما كتشوفوا، خليتها خمرت تقريبا غير شي، حيت كتبت لكم ربع ساعة، انا خليتها اقل من ربع ساعة حيت مازال غادي نخليه يخمر مرة ثانية. هذاك الشيء علاش دابا بديت كنقرص هكايا، كنشكل العجين ديالي على كويرات خبيزات صغار. هانتوما كما كتشوفوا. هانتوما كما كتشوفوا من بعد ما قرصتهم هكايا كما كتشوفوا، دهنتهم شي شوية بالزيت، غير شي شوية ماشي بزاف، غير واحد النقيطه دوزت عليهم شوية بالزيت، ودرت لهم هاد حبه البركة هذه كما كتشوفوا. دابا غادي نغطيهم وغادي نخليهم حتى يخمروا، عاد غادي ندخلهم للفران. هو الخبز ديالنا من بعد ما خرجته من الفران كما كتشوفوا كيجي رائع وكيجي رطب بزاف كما كتشوفوا، كيجي خفيف. كنتمنى ان شاء الله، وخليته كما كتشوفوا راه خليته تحمر مزيان، كنتمنى يعجبكم ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا قسمت وحده كما كتشوفوا كيفاش يجي من الداخل، كيجي رطب بزاف. وكما كتشوفوا هانتوما راه رطب بزاف، كنتمنى يعجبكم ان شاء الله. وكما كتشوفوا هذا الخبز راه ديال الذرة اللي هو صراحة صحي بزاف، احسن من الطحين بصراحة. كنتمنى يعجبكم ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديدة. واللي مازال ما اشتركش عندي في القناة يشترك، مرحبا به، وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي ان شاء الله. ونخليكم في راحة الله الى الفيديو الجاي، مع السلامة.